وعليكم السلام اخويا. شيقر فاتحة زوجة خالد قدر ربان ديال السفينة كاريريا. هادشي اخويا انتم كتشوفوا فيه اللي وقع من شهر 5، هو مكرفص هو مبهدل، وانا انت شوف حالتي كي دايرة. وليت انا نخرج للفريكوات نخدم 100 درهم. واش راجل كيخدم 3 المليون 4 المليون راه مرتو تخدم 100 درهم، وهو كيكرفصوا فيه وكيبهدلوا فيه. واليوم قالوا ليه لا ما تبقاش واقف هنا، تحيد هادشي من هنا، هذا ملك عمومي. اش كيدير هذا الراجل؟ كيطالب بحقه، بغا غير يخدم، ما بغا حتى حاجة. اجي لهذا الباركون لا تا الشهر الجاي، لا تا الشهر الاخر، لا تا الشهر، وهادشي كله من مندوبيه الصيد البحري. هادشي كله ال rapport وعندي التسجيل ديالو كيقول لي الو خالد، حيت خالد فاش غرق الباركون ما بغاش يحط ال rapport وشدوه بغاو يقتلوه وكيهددوه فيه، ودار ال rapport تحت التهديد وكتب ال rapport ودا حطه في la marine وما عجبهمش. علاش؟ حيت داك ال rapport اللي كتب ما غاديش يشدوا به راس rapport. واش ال rapport كيتقاد في المندوبيه ولا كيتقاد في الشركة ديال ما يستاهل كاع نقول ليه السي. ال rapport كيدار في la marine و l'enquête كيكون في la marine، هما l'enquête حاضر فيه دايرو في الشركة سادين عليهم. علاش؟ حيت كاين الخواض، حيت كون ما كاينش الخواض غيدار في la marine. وفاش دار ال rapport وحطو في la marine وكتبوا، عيط ليه في التليفون وباقي عندي التسجيل ديال التليفون باقي محتفظة به. الو خالد انا قديت داك ال rapport 2 سنين، علاش ما يبقاش هذاك ال rapport اللي سنا راجلي؟ علاش يتبدل ال rapport؟ علاش؟ حيت ما كاينش الحق، الحق ما كيوصلش. كنطالب غير بالحق، ما بغيت حتى حاجة. كون بغينا الفلوس كون شديناهم من عندهم، حنا ما بغينا حرام، حنا راضيين بالحلال وراضيين بقسمة الله. بغيت غير حق راجلي يبان، وبغيت هذاك اللي غرق به الباركو يمشي للحبس، وبغيت داك راسو راس ما يشدهاش. وهذا الشيء كنوجهه مباشرة صاحب الجلاله، وانا راه غنمشي نقلب على الملك فين ما كان تلقاه. هاد كاع داك الوثائق اللي عندي وتشفرت اللي كتوقع في البحر، وهذاك نسيتي حيت ما بغاش خدام معاه، حيت كان خدام معاه وما بقاش. واش عباد الله الراجل كيصيد 500 طن ويعيط ليه يقول لي déclarer 250، وهذا الشيء عندي عليه وثائق مخبياهم، ال journal ديال البحر كامل كاين عندي، فيه شحال مديكلاري وفيه شحال مخرجين. جا شافنا السيد اول فاش خرج مشى للمحكمة بعدا، فاش النهار اللي خرج اللي غرق بهم الباركو سمح فيهم عند المحكمة، مشى يدير دعوه بهذاك اللي غرق الباركو ال mécanicien ديال الباركو. فاش مشى للمحكمة قال له السيد سير طال غدا وجي، لا غد ليه مشى ما لقاش الوالد، كان غرقوه عند قاصد حيت الباركو خدام. واش هاد الماريه جاب فيه 500 طن والماريه الاخرى غرق، والنهار اللي غيغرق فيه الباركو راه كان كيهضر. هبط راجلي من الدار ولقاه مجمع مع ال mécanicien اللي تقبل الباركو وشعل العافية في الباركو، وكاينين الشهود والدراري كاملين شاهدين وكاملين دايرين اشهادات. وهاد الدعوة اللي غبرت ما بغاش تبان راه خصنا تبان. صافي هادشي اللي بغينا، حنا ما بغينا حتى شي حاجة، ما حتى حاجة ما خصني منهم، انا خصني حق راجلي يبان. هادشي هو اللي باغا العدالة، ما باغا.